بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هي رحلتنا إلى مدينة أصفهان الإيرانية، من أكبر المدن الإيرانية الزاخرة بالمعالم الحضارية القديمة، وسنريكم حديقة الطيور العملاقة التي تزين تلك المدينة، حيث تحتوي على أغرب أنواع الطيور. فأترككم مع تلك الرحلة منذ ركوبنا الطائرة. نحن هنا في طريق المسير إلى الشقة الفاخرة التي نسكنها، والتي تقابل جبلا، وفيما بينها وبين ذلك الجبل أرض زراعية شاسعة تزرع بأنواع الفواكه والشمام والبطيخ، والذي يثير فضول الناظرين وشهية الناظرين إليه أيضا. هنا بدأنا الدخول إلى هذه الحديقة الكبيرة، فيها الآن أنواع البجع الأسود النادر، وأنواع الطاووس الأبيض، ومختلف أنواع الطواويس. هذه الحديقة عبارة عن عدة دونمات من بستان كبير جدا جميل ومزروع بشكل منمق، فيه طيور حرة تسير مع السائرين والناس ينظرون إليها، وتحتوي على عمود عالي جدا يحمل شبكة تغطي كافة البستان، بحيث أن الطيور لا تخرج خارج ذلك البستان، لكنها تدور في مساحة شاسعة. أضف إلى ذلك فإن هناك أقفاص داخل تلك المساحة، أقفاص صغيرة يوجد فيها طيور نادرة جدا، كل طير مكتوب عليه اسمه العلمي ومنشأه وطعامه، وإن يمكن أن يعيش في أكثر من لغة، ربما بالفارسية وبالإنجليزية، وبعضها بالعربية أيضا. هنا نلاحظ هذا الطائر الغريب الذي يحتوي على جسد أزرق وجناحاه أزرق داكن، وعيناه حمراوان بشكل كبير، وهو طائر غريب يعيش في زوج من أنثى وذكر في هذا القفص الكبير، ومذكورة مواصفاته على غلاف ذلك القفص. لاحظوا أصوات الطيور المغردة تملأ المكان، وكيف أنها تشنف أسماعا. وهذه مجموعة من طيور الطاووس الحرة التي تنتشر في المكان، حيث أنها حتى تبيض هنا، تجمع الأعشاش أيضا. الشبكة التي تحيط بالمكان عالية جدا، فانظر إلى علو تلك الأشجار، فهي غابة من الأشجار العالية جدا، فكم هو حجم تلك الشبكة.
ببغاء المكاو، هذا اللون الأحمر قرمزي فهو نادر، سعره يصل من $1400 إلى $2000 في الوطن العربي ودول آسيا، فهو من النوع النادر والثمين. نلاحظ طائر الدر الأوروبي مع الدر الهندي وطائر البادجي ومجموعة من طيور الكوكتيل تعيش معا وهي متآلفة تماما. هنا نلاحظ هذا طائر الفزن، وهو طائر الفزن الذهبي النادر، سعره يتجاوز $1000 فما فوق للزوج. أما هذا النوع بالذات النوع الذهبي فإن سعره غالي جدا، وغالبا يكون الجمال للذكر كالطاووس وتكون الأنثى عادية، فهذان ذكران يجوبان في المكان، يعني ليس أنثى وذكر. نلاحظ كم هو جميل ومتآلف، حيث أنه يتقرب إليه ولا يهرب من الكاميرا. طائر جميل ومميزات له ليس لسواه من الطيور، يعني ما أعتقد أكو طير بهذا الجمال سوى الطاووس، قيمته عالية جدا. واحد شمسي حاطي له شوية ما شنو فاكهة ما غريب هذا شكل جزر تفاح. اي يسلس مثل البشر، يعني يكسر قشر الحب. هواي واسود وابيض. لا الجيجي هذا اللون الاصفر على الابيض والاسود عجيب يعني كان شيء ربط كانما لوحه راسمه مثل وجه الماي الفجر. رجل الصف مثل كان الدراجه. تمام مخطوط هذا منه شوف ما عمو خفيف حتى ولي لا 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 بيت خفيف تعال هذا خرب بس الريد يدور. هذا ما تكاثر السعرات. يقول السعرات هذا ما تكاثر. اي عليه يراوي النثر. اشوفن نعم
طائر القطا يعيش مع الغربان سالمين، ويلتقط أحدهما الطعام قرب الآخر ولا يخافان من بعضهما. الشيء الذي يجهله الكثير بأن الغراب يتحدث بلغة سليمة أفضل من لغة الببغاء، وهو ناطق بشكل جيد إذا درب منذ صغره، والكثير يمتلكون منه ليحدثهم كما تحدثهم الببغاء. الأعشاش هنا تحاكي الطبيعة، فالذي صنع هذا المكان هو خبير بحياة تلك الطيور. هذه مجموعة من النسور الأمريكي والأفريقي التي تعيش معا، وهي أنواع نادرة أيضا. الحلقة القادمة ستكون عن مدينة أو قرية أعلى من الغيوم، تعيش في الغيوم إن شاء الله. ألقاكم على خير ومحبة إن شاء الله. غادرنا بعدها مدينة أصفهان إلى مدينة مشهد المقدسة أثناء رحلة طيران في جو ممطر بشدة، وهبطت الطائرة في مدينة مشهد، وانتهت رحلتنا هناك إلى مدينة أخرى، ثم إلى مدينة بعدها قبل العودة إلى ديارنا. أترككم في أمان الله وحفظه، وستكون حلقتنا القادمة عن قرية جواهرده التي تعلو الغيوم في أعلى قمة جبال في شمال إيران. في أمان الله وحفظه، ألقاكم على خير.